قلوبي للحبيب تميل، ومعي بذلك شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسيل. هذا رسول الله، هذا المصطفى، هذا لرب العالمين خليل. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما ناح طير بالغصون يميل. يا حبيبي يا شفيع يا شفيع، يا حبيبي يا شفيع يا شفيع، صلى الله